عليكم. رانا في تحضيرات أكبر معرض في أبو ظبي، الحمد لله. دوك نوريكم شوية شوية من التحضيرات. لا لا، دوك تشوفوا اللوغو، هذيك شركة أمريكية، يعني مصممين عالميين اليوم راهم شاركين في هذا الآخر، في هذا المعرض. تقدروا كيف تفوتي يفوت تانيك الاسم نتاعي في شاشة العرض، شكون رايحين اليوم. تانيك عندي عرض أزياء، عندي عرض أزياء، المعرض هذا حيكون رايحين يديروا فيه افتتاح، يعني شيخات الله يبارك. دوك نوريكم شوية شوية. حاجة غلقوها وقيلا القاعة parce que donc أنا راني هنايا، راني هنايا في l'hôtel هنا، وهذا هاد l'hôtel 5 étoiles ما شاء الله. هاد القاعة راح يكونوا فيها الضيوف، راح يديروا افتتاح تاع هاد المعرض. هذه القاعة ما شاء الله، يعني شرف لينا والجزائر وكلش. نوريكم شوية شوية البنات. شوف 3 jours. Donc رايحين يستقبلوا هنايا لحد الافتتاح، بعد نقول لكم شكون ونصور لكم شكون. نولي منا parce que علاش كنت راح نخرج لكم من هي باش نوري لكم البلاصه بزاف. هاد l'hôtel 5 étoiles راح يديروا فيه المعرض، وانا الحمد لله قصر لاله العروسه مشارك. بعثوا لي من الكويت، بعثوا لنا من بالتوفيق ان شاء الله حبيبتي. يا الله، ها مخليين غير هادي اللي راهي، هاد اللي راهي الله يخليك راه راقد. مخليين غير هاد البوابة مفتوحة، الاخرين كامل غلقوهم parce que مبقاش بزاف ويديروا الافتتاح تاع المعرض. انا مازال ما كملتش. دوك نوريكم قصر لاله العروسه stand تاعي. ولا هذه البوابة هذيك راح نوريكم البنات stand تاعي باش نطلع نجيب حوايج واحد اخرين. عندك مشكلة بالكابل وعندك عندك هايلك قصر لاله العروسة. Voilà قصر لاله العروسة. وعندي عرض أزياء رانا نوجد سيزو دقيقة دقيقة البنات، راني سكتو برك ما باش وين حطيتها. Oui قبل ما تعمر كاع parce que interdite. يا الله هاي راح نوريكم les tenues راح نديرهم في العرض. نوريكم كاين عطور، كاين ألبسة، كاين يعني أكبر شركات عالمية هم هنايا عارضين في هذا المعرض. دوك نوريكم شوية. فهمتش. دوك نوريكم، راح ندير عرض ازياء. هاولي كيفاش تشوفوا، هاكم مع التحضيرات. Voilà les tenues اللي حنعرضهم. البلوزة دات لهم عقلهم. تدعي؟ Yes. طيب، شو يسوي نحن يعني؟ اي بدنا نلبس؟ انا حندير كوكتيل تاع لباس. كل عارضة وعندها لباس خاص بها. طيب، انا بدي البس هذا، ممكن اجرب؟ ها القفطان ممكن، ما في اشكال. بحيك اعطيني بس البس الفوق. الفوق. نكمل برك، راني مع les fans تاوعي. بعدين حبت تقيس القفطان. شوفوا البلوزة دات لهم عقلهم. هنايا البلوزة الوهرانية، كاينة النايلي، parce que عندي chaque jour رايحين نديرو عرض ازياء. هذه تانيك صديقة، هادو كامل رايحين. هذه تانيك راح تعرض كامل. من بعد نطاقي لكم كامل اللي رايحين يشاركوا في هذا المعرض. Voilà البنات، ومن بعد نعاود ندير لكم ال live. غبت عليكم شويه، mais دوك نعاود نرجع ان شاء الله وفيها خير. والله لا فرحتك سارة عمري. شفتي، صراحة نقعد، c'est bon، حنقعد هنا. قالوا لي زدتوا تقعدوا هنا نتوما. Ça va، نقدرش نسمح في بلادي، الله غالب. هادي بزاف عجبوهم les traditions تاعنا تاع الجزائر، الكاراكو كاع. وشنو هما يبغوهم كيما يقولوا الطنوره ب les pantalons ماشي. وانا شوفي، عندي هادو les 2 ans الاخرين ما قدرتش نخرج، على بالكم بلي وليدي صغير وكاع. Mais دوكا الحمد لله، دوك يفوت الاسم نتاعي في شاشة العرض. البنات، اليوم افتتاح، كيف نقولك، واحد الافتتاح راح نديرو. تشوفوا برا، والله العظيم ما تحسوا روحكم راكم في يا اختي déjà ابو ظبي. خلينا من روعه روعه. هاد الشركات كاع اللي راهم مشاركين واللي راهم des sponsors تانيك. Voilà البنات، شوفوا كاش حاجة ولا راح نعاود لكم ومن بعد. السمراء هادي ولا ما كاش منها؟ السمراء هادي ولا ما كاش منها؟ سمراء، عقلي عقلي عقلي. قلت لكم حاجه، كاينه قاعة خاصه، هذه قاعة مختلطه. هاي اللي قصر لاله العروسه. البنات، راكم تشوفوا. Alors قالت لهم بعد نزيد نكبرو، parce que انا بعثت لها اللوغو صغير. Donc البنات، انا واش بغيت نقول لكم من بعد، يا ربي يا ربي، واش بغيت نقول لكم؟ استغفر الله يا ربي. حاجة تشرف والله العظيم يكون اللباس الجزائري حاضر في هذا المعرض، الحمد لله. وانا كما يقول كانوا يبعثوا لي من ما كي شفت ابو ظبي ما قلتش لا، ما نكذبش عليكم. ومن بعد راح نوريكم كلش، نحط لكم واش راح ندير عرض ازياء. 3 ايام هذه وانا ندير عرض ازياء. والله لا اليوم normalement ما نديرش عرض ازياء، خيروا غير المصممين اللي ملح. Mais tellement البارح شافوا التصاميم تاعنا، يعني عجبوهم. Donc اليوم قالوا لي حديري تصاميم. شوف، كاينه واحد الشيخه مصممه ازياء عالميه، كاين وليد ثاني مصمم عالمي، راح يكون اليوم هو اللي حيدير الافتتاح تاع العرض ازياء. كاين مصممين كبار راح يديروا الافتتاح اليوم، والحمد لله الحمد لله انا من بينهم. ومن بعد نحط لكم كل شيء. Voilà، ادعوا لي ربي ان شاء الله نتوفق، وتوحشتكم كامل. ومن بعد ان شاء الله نعاود نوريكم شويه. عجبتهم كامل في العرس، عجبتهم كامل في العرس، والله ما شاء الله. انا نشوف كي صديرتي، ايه شفتي اول حطه. احنا عندنا في الجزائر العزيزة الحطه، هما عندهم دراهم، احنا عندنا الحطه. Alors دوك ربي يوفقك ان شاء الله حبيبتي، تهلاو في روحكم ومن بعد ان شاء الله.